أن العبادة لله وحده لا شريك له، فلا يدعى من دونه أحد من خلقه، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، فمن صرف من الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. رئيس الحفلة الموقر وأساتذة الأجلة وإخواني في الدين، إني أريد أن أبين أمامكم خطوة وجيزة باللغة العربية حول الموضوع التوحيد وأقسامه. أيها الإخوة، التوحيد لغة الإفراد، وشرعا إفراد الله تعالى بالعبادة. أيها الطلاب، اعلم أن التوحيد أول دعوة الرسل، وأول منازل الطرق، وأول مقام يقوم فيه السالك إلى الله عز وجل، كما قال الله تعالى في سورة الأعراف: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا كل نبي من لدن نوح عليه الصلاة والسلام إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأشهد أن محمد رسول الله. رواه البخاري كتاب الإيمان، باب فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. أيها الإخوة، وينقسم التوحيد إلى ثلاثة أقسام: الأول توحيد الربوبية، الثاني توحيد الألوهية، الثالث توحيد الأسماء والصفات. الأول توحيد الربوبية، وهي توحيد بالله بأفعاله كالخلق والرزق والإحياء والإماتة والملك والتدبير، بمعنى الإيمان بأن الله سبحانه هو الخالق الرازق المالك المتصرف لكل شيء، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه. قال الله تعالى في سورة الأعراف: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. الثاني توحيد الألوهية، وهي توحيد الله بالعبادة التي خلقهم لها وأوجدهم من أجلها، كالصلاة والصوم والذبح والنذر والاستغاثة وغير ذلك من أنواع العبادة، بمعنى صرف جميع أن العبادة لله وحده لا شريك له، فلا يدعى من دونه أحد من خلقه، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. قال الله تعالى في سورة الأنعام: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال الله تعالى: ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون. الثالث توحيد الأسماء والصفات، وهو الإيمان بما ورد في الكتاب والسنة من أسماء الله الحسنى وصفاته العلى، إيمانا بلا تحريف ولا تعديل ولا
كمثله شيء وهو السميع البصير. فالواجب على المسلم أن يصف الله بما وصف به نفسه أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم دون زيادة أو نقصان. وقد توعد الله تبارك وتعالى من ألحد في أسمائه وصفاته بأي صورة من صور الإلحاد. قال الله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. أخيرا أسأل الله أن يختم لنا بعقيدة التوحيد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.